يا جماعة السلام عليكم، ما تنسوش الصلاة على النبي في التعليقات وال like وال share باش الفيديوهات تدور، يرحم بوكم، والتعليقات الحلوة. ومرحبا بالناس الطيبة والصادقة، أحلى فضايح تونس. يا جماعة وقفوا شوية نفهم مع بعضنا. سنة 2026 كانت أسخن سنة في تاريخ تيك توك تونس. حبس، قضايا، لايفات مفبركة، وفضايح بالصوت والصورة. اليوم باش نحكي ليكم على 5 فضايح قلبت الدنيا في التيك توك في تونس 2026. كانك متابع التيك توك التونسي اكتب لي في الكومنتاريات أنا متابع، ونبداو بسم الله الرحمن الرحيم. عملوا على الله، توكلوا على الله. نبداو بأكبر فضيحة، تيك توكر معروف عنده 2 مليون متابع، دار ال live وقال كلام عنيف على الدولة. الفيديو جاب 5 مليون مشاهدة في نهار. النتيجة الفيديو تحذف والحساب تسكر والنيابة فتحت بحث. الدرس: الشهرة في التيك توك عندها ثمن غالي. الفضيحة الثانية، تحدي جديد انتشر، شباب يصور في أرواحهم في بلايص خطيرة، فوق قطار، فوق الأسطح، سطوحة بتاع المنازل. واحد منهم طاح تكسر. فيديو انتشر وضاء وعمل ضجة كبيرة الفيديو، ودخلت وزارة الداخلية خرجت بيان وحظرت، والتيك توك حذف الهاشتاج. علاش بيعوا رواحنا على like؟ كبس كبس، علاش؟ باهي نمشيو الفضيحة الثالثة، تسريب مكالمات وفيديوهات خاصة لزوز TikTokers مشهورين. الدنيا تقلبت، الناس الكل تحكي، طرف قال مفبرك والشق الثاني قال صحيح. المحاكم دخلت في الموضوع. هنا نفهموا حاجة، نفهموا، ركزوا معايا تفهموا حاجة. ما تحطش حياتك الكل على الانترنت. واضح؟ واضح. نمشي للفضيحة الرابعة، TikTokers يبيعوا في كورسات ثراء ومنتجات سحرية، ياخذوا فلوس من الناس والصغار ويختفيوا. ضحايا برشا شكاو، و3 منهم توا في القضاء. اردوا بالكم، مش اي واحد عنده متابعين معناها صادق، ومكثرهم المنافقين والكذابين في التيك توك. اخر فضيحة، حملة تنمر كبيرة على بنية عمرها 16 سنة خاطر رقصت في فيديو. الكومنتارات كانت كارثة، البنية تصدمت، مسحت الحساب ومرضت. الموضوع وصل للإعلام ودخلت منظمات حقوق الطفل في تونس. تيك توك اليوم ولا سلاح ذو حدين. هذا هما أشهر 5 فضايح في 2026 في التيك توك. تيك توك توا قوة كبيرة، تنجم تطلعك وتنجم تطيحك في نهار. انت شنو رايك، مع الشهرة ولا ضد؟ اكتب لي أخي بفضيحة حسب رايك في الكومنتاريات. ما تنساش ال like والاشتراك باش يوصلك الجزء الثاني. أنا سيف، قناة فضايح اليوم، نشوفكم في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمة الله.